السلام عليكم اخوتي، جبنا لكم هذا الفيديو تاع الممثل القدير عثمان عليوات. خوتي نشوفوا الفيديو مع بعض، نحكوا شويه. يا راجل نوض نوض. واش كاين؟ جا الماء ولا واش؟ نمت كل لسه دخلنا الطوموبيل، نوض شوف نوض. وين الطوموبيل؟ دارت لك cauchemar ولا واش؟ تخلعي فيا على 5 تاع الصباح. مانيش عارفه لا نمت ولا لا لا، سمعت حس الطوموبيل. انت شكون اللي ديك ذاك ال côté ذاك بيك؟ تبدل. إيه، روح. بدل. شوف روح. اه روح الخير. سمي سمي من الشيطان اسم هذيك رقيق واسع عندك، l'angoisse برك عندك. كيرا. مات امك ولا واش؟ على راسك ان شاء الله. صح قلنا والو. يا راجل حبيت نسقسيك، صح واجبني بلا ما ياك؟ لا كورة. حتى انا الحكايات اللي فيهم ال malheur هذو ماذا بيا يكونوا قصار في شويت قص قرمه. راك تسمع؟ ما يسمع والو بس. مازال ما جاوش. مازال. سير انت voir اذا يجيوك. اوه سكتنا. مش هذوك اللي لهي غنبانوا لهيه؟ لا لا، ماشي هما ماشي هما. بابا، وقيلا بحروا الدراهم وما حبوش يدخلوا للدار. كيف هذا يبحروا الدراهم؟ مش بحروا الدراهم، راحوا خلاص هو. صح نقولوا شراو طوموبيل وراهم يحوسوا على شط البحر. وشكون اللي قال لك راهم في البحر؟ شكون؟ قلت بالك وقيلا راحوا يسهروا في كاش ديسكوتيك، داو الدراهم وراحوا يسهروا. كيف هذا روح لديك discothèque، تروح للديسكوتيك نظرية تروحي معاهم انت؟ السكتي السكتي يا العقرب. دخلينا على الوالدين ماليك، دخلي دخلي وانت والشر تبعوا فيا كل جراد مشتاقين كروسه بقى. ها يا سيدي، لا كروسه لا دراري لا جد ماليكم راحت كل saison. دير دير تبهداي للجيران دير. tu te rends pas compte انت، mais fortune كبيره راهي في اللعب، 6 ملايين هاي راحت ضاعت. آه يا راجل اسمع، السوق يفتح في الليل. سوق امك اللي حل في الليل، ولا باه تديها رسمي من عندي. خلطي في جدي انايا وتسمعي ما لا يرضيك. انا نقول لك انا هاي راحت، ما هو بتتر حتى لا صديبه الدراري بالك راهم خونوهم وقاسوهم في البحر. يا ربي. هلا. لو كان غير يرجعوا ولادي، بحر بحر على الطوموبيل، بحر عليها. طوموبيل طوموبيل. حل عليها. طوموبيل طوموبيل طوموبيل، اشري الكروسه، هاي الكروسه.